السلام عليكم. اليوم غادي نديرو تتمه ديال الدرس النهايات الاولى بكالوريا، اللي هو تنظن اخر جزء حيت اخر فقره في الدرس. دونك غادي نديرو النهايات. النهايه ديال x طونفير بي سور 3 ديال الكوس x ناقص 1 sur 2 sur x moins 1 sur moins pi sur 3. دونك هنايا شنو تندير اون بوز نضع اكس كبيرة تتساوي اكس موان ا اكس موان ا، ماشي هذا ديما اكس موان ا، يعني اكس موان بي سور 3. إلا كانت الاكس طونفير بي سور 3، إلا كانت الاكس طونفير بي سور 3، بي سور 3 موان بي سور 3، الاكس كبيرة طونفير شنو؟ زيرو. نعاود تندير اون بوز اكس كبيرة هي اكس موان ا. إلا كانت الإكس صغيرة طونفير بي سور 3، بي سور 3 موان بي سور 3 اش غتعطيك؟ زيرو. إذا إكس كبيرة غتولي تتقول لصفر. إذا هنا بلاص إكس صغيرة غتولي إكس كبيرة طونفير زيرو. صافي. دابا هنا إكس صغيرة، إلا كانت إكس كبيرة تتساوي إكس صغيرة ناقص بي سور 3، إكس صغيرة شنو غتساوي؟ حول هذا لجي إكس كبيرة زائد بي سور 3. إذا فيما كانت إكس صغيرة عوضها بإكس كبيرة زائد بي سور 3. إذا هي الكوس ديال إكس كبيرة زائد بي سور 3 موان 1 سور 2. ولتحت إكس صغيرة غنعوضها عاوتاني بإكس كبيرة ناقص بي سور 3 زائد بي سور 3، يعني هذه هي إكس صغيرة عاد ناقص بي سور 3. إذا غتعطيك النهاية ديال إكس كبيرة طونفير زيرو ديال الكوس ديال إكس كبيرة زائد بي سور 3 ناقص 1 سور 2 سور إكس كبيرة، حيت بي سور 3 بي سور 3 غتمشي. صافي. وهنا غنرجعو للخاصيات. شنو عندنا؟ الكوس ديال أ زائد بي شنو تتساوي؟ خاصيات ديال السينوس والكوس، الحساب المثلثي. شنو غادي تساوي؟ غتساوي لك هي الكوس ديال أ فوا الكوس ديال بي ناقص سينوس ديال أ في سينوس ديال بي. صافي. إذا الكوس ديال إكس كبيرة زائد بي سور 3 اش غتساوي لك؟ غتساوي لك هي الكوس ديال إكس كبيرة فوا الكوس ديال بي سور 3 ناقص سينوس ديال إكس كبيرة في سينوس ديال بي سور 3. صافي. خدمتها بالقاعدة. إذا شنو هي الكوس ديال بي سور 3؟ هي 1 سور 2 فوا الكوس ديال إكس كبيرة ناقص شنو هي السينوس ديال بي سور 3؟ هي لا راسين ديال 3 سور 2 في سينوس إكس كبيرة. إذا بلاصة هادي غنكتب هادي كاملة، غتولي لك النهاية ديال إكس كبيرة طونفير زيرو 1 sur 2 الكوس ديال إكس موان لا راسين 3 sur 2 سينوس ديال إكس عاد موان 1 sur 2 sur إكس كبيرة. دابا أنا في العملية شنو تيبان ليا؟ عندي الكوس وعندي السينوس، غندير في بالي جوج ديال القواعد. إكس كبيرة طونفير زيرو ديال اش؟ ديال 1 موان الكوس ديال إكس sur إكس أو كاري، هادي 1 sur 2. عندي النهاية الأخرى هي إكس كبيرة طونفير زيرو ديال سينوس ديال إكس على إكس هي 1 سور 2 عاوتاني، هي 1. عفوا هي 1. صافي. إذا شنو غندير؟ شنو غتساوي لي هاد النهاية؟ غنعزل. دابا هنايا شنو عندي؟ 1 سور 2 الكوس، هنا 1 سور 2. هادي مهمانيش، هادي غنديرها على هادي ماشي مشكل، وغتعطيني نيشان هي 1. صافي. ولكن انا عندي الكوس هنا 1 سور 2، عندي 1 سور 2، خصني نقلب على 1 موان الكوس. دونك باش نعمل هادو غنعمل بموان 1 سور 2. اذا اكس طونفير زيرو موان 1 سور 2. الا عملنا هنا بموان 1 سور 2 اش غتعطيك هنا؟ واحد. وهنا الا عملنا موان 1 سور 2 غتعطيك موان الكوس اكس موان لا راسين 3 سور 2 سينوس اكس، كلشي سور اكس. غندير دابا هادي على هادي وهادي على هادي، شنو غادي تعطيني؟ اكس طونفير زيرو هادي على هادي
Donc, moins 1 sur 2, 1 moins le cos x sur x. C'est vrai? Moins la racine 3 sur 2, sinus x sur x. Donc, هذه شحال؟ هذه هي 1 sur 2. وهذه شحال؟ هي 1. Donc, غادي نخرج عادي moins 1 sur 2 fois 1 sur 2 moins la racine 3 sur 2 fois 1. إذا moins 1 sur 2 شحال غتعطيك؟ هي moins 1 sur 4 moins la racine 3 sur 2 في 1 هي moins la racine 3 sur 2. دونك هنا نوحدو المقام ب 4. هنايا moins 1 moins 2 la racine ديال 3. صافي. هذه هي النهاية الأولى. النهاية الثانية غتكون فيها سينوس، ونخدمو عاوتاني بالخاصية ديال السينوس، سوا ديال A زائد B سوا ديال A ناقص B. نشوفو عندنا x طونفيغ x صغيرة طونفيغ b ديال سينوس ديال x على x ناقص b. شنو عندنا؟ شنو تنديرو اون بوز x كبيرة تساوي x ناقص b. قلتلك إلا كانت x صغيرة طونفيغ b ناقص b x كبيرة غتولي طونفيغ زيرو. إذا النهاية ديال x كبيرة طونفيغ زيرو بلاصة x صغيرة شنو غنكتب؟ x صغيرة هي x كبيرة زائد b. إلا حولتي هادي لهادي غتعطيك هي x كبيرة زائد b. إذا بلاصة x صغيرة هي سينوس غنكتب x كبيرة زائد b على بلاصة x ناقص b غنكتب x كبيرة. إذا هنا شناهي؟ هي الخاصية ديالها اش غنخدم؟ بالسينوس ديال a زائد b. سينوس ديال a زائد b شنو تتقولك؟ تتقولك هي سينوس ديال a في الكوس ديال b ياك زائد الكوس ديال a في سينوس ديال b. صافي. إذا سينوس ديال x زائد b غتكون هي سينوس ديال x كبيرة في الكوس ديال b زائد الكوس ديال x كبيرة في السينوس ديال b. صافي. دونك شنو غادي تعطيني؟ الكوس ديال b هو موان 1. دونك غتبقى لي هنايا الكوس ديال b هي موان 1. اذا هي موان سينوس ديال x. السينوس ديال b هي صفر. دونك غتبقى لك هي موان سينوس ديال x. اذا النهايه x طونفيغ زيرو سينوس ديال x زائد b خرجت لينا هي موان سينوس ديال x سور x. هادي بوحدها هي 1. دونك في الموان هي موان 1. اذا هذه هي النهايه الثانيه. نديرو نهايه واحده اخرى. عندنا x طونفيغ b سور 4. عندنا 2 سينوس ديال x moins la racine ديال 2 sur 2x moins p sur 2. إذا نفس الشكل. شنو قلت لك؟ x كبيرة هي x صغيرة موان a. صافي. موان هادي اللي تنخدم بها ماشي هاد المرقع، حيت راه هنا خرجت x ناقص b. يعني تقول لي علاش راه تنديرو غير لتحت؟ لا، شوف هنا 2x موان p sur 2 راه ماشي تنديرو غير لتحت، راه تنديرو x موان هنا x صغيرة طونفيغ بي سور 3. دونك x كبيرة هي x ناقص بي سور 4. بي سور 4. دونك إلا كانت x صغيرة طونفيغ بي سور 4 x كبيرة طونفيغ شنو؟ زيرو. و x صغيرة غتساوي لك هي x كبيرة زائد بي سور 4. دونك شنو غادي تعطيني؟ هي النهاية x كبيرة طونفيغ زيرو بلاصة x يعني 2 سينوس x كبيرة زائد بي سور 4 ناقص لا راسين 2 sur 2 x صغيرة هي x كبيرة زائد بي سور 4 ناقص بي سور 2. صافي. ونخدم عاوتاني. دونك شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني بعدا نخدمو بسينوس ديال a زائد b يعني x زائد بي سور 4. قلنا هي سينوس ديال x في الكوس ديال بي سور 4 زائد الكوس ديال x في السينوس ديال بي سور 4. دونك غتعطينا هي هادي هي جذر 2 على 2 في سينوس x زائد جذر 2 على 2 في الكوس ديال x.
دونك غنعوضوها ونضربها في جوج. شنو غادي تعطيني؟ إكس تنفيغ زيرو جوج عامل لا راسين 2 sur 2 سينوس إكس زائد لا راسين 2 sur 2 الكوس إكس ناقص لا راسين ديال 2 سور نشر هي 2 إكس هادي في هادي غتمشي جوج مع جوج هي زائد بي سور 2 ناقص بي سور 2. دونك هادي وهادي غتمشي وهنا غنشر شنو غادي تولي ليا إكس تنفيغ زيرو. إلا نشرنا تمشي جوج مع جوج ولا نشرنا مع هادي جوج مع جوج وغتبقى لك هي لا راسين 2 سينوس إكس إكس كبيرة صافي. هنايا راه إكس كبيرة إكس كبيرة دونك حتى هنا إكس كبيرة إكس كبيرة دونك سينوس إكس زائد عاوتاني جذر جوج الكوس إكس ناقص جذر جوج على جوج إكس كبيرة صافي. عاوتاني غنعزلو سينوس إكس هادي غتولي على هادي وهادو عاوتاني على هادو غنعمل بجذر جوج صافي ساهلين. دونك خصنا غير نضبط الخاصية وشنو تندير. دونك عندنا نهاية ديال إكس تنفيغ زيرو غنعمل بلا راسين ديال دو. إلا عملنا بلا راسين دو هنا اش غادي تولي موان لا راسين دو غتولي لك هي أن موان عاوتاني هنا عملنا موان لا راسين دو غتولي لك موان كوس إكس صافي عاد زائد لا راسين دو سينوس إكس سور إكس كبيرة. إذا غندير عاوتاني هذا على هذا وهذا عاوتاني على هذا تولي نهاية إكس تنفيغ زيرو ديال موان دو هادي أن موان كوس إكس سور إكس بلس عاوتاني لا راسين ديال دو سينوس إكس سور إكس هادي هي أن سور دو وهادي هي أن. إذا غتعطينا موان لا راسين ديال دو فوا أن سور دو زائد لا راسين ديال دو فوا أن. إذا غتعطينا هي موان لا راسين ديال دو سور دو بلس لا راسين ديال دو صافي. هادو هما النهايات الأخيرة اللي في الدرس الفقرة الأخيرة ديال الدرس. دونك نتمنى يكون هادشي مفهوم نعاودوه ونتمناو الخير.